سلام. هنا اليوم عندي الروز مفور بطريقة سهلة غير في الطنجره، بلا كسكاس بلا برمه بلا والو. اذا عندي هنا كندير البصله رقيقه، كندير شوية ديال الثومه تقريبا واحد الضرس ولا جوج، كنخليهم كيتحمروا مزيان، ماشي كيتحرقوا غير كيتحمروا. كنقص البوطه وكنخليها تحمر على خاطرها حتى كتهبط البصله. كندير مليحة وبزار مع شوية ديال الزيت، ومن بعد ملي كتحمر لي البصله كنزيد عليها الشامبينيون مقطع رقيق طري مقطع رقيق، واذا ما عندكش طري تقدري ديري ديال العلبة ماشي مشكل. كتخليه حتى هو حتى كيطلق ديك النسمه ديالو، الشامبينيون كيطلق النسمه ديالو، كتزيدي الروز كتخليه حتى هو كتبقاي تحركي حتى كينسجموا دوك العناصر. من بعد كتزيدي تقريبا واحد جوج كيسان ديال الماء.